عبالكم كل صباح نجي لهنا نبكر، je prends mon petit déjeuner ونجي la forêt. Donc راني عارف la journée تاعي elle sera stressante، donc تكون عندي الخدمه، la pression، les entraînements، donc نجي لهنا نقعد حتى 30 minutes، je savoure هاد le silence، هاد الهواء. عاود موراها نمشي نعمل صوالحي، نكون مهدن، plus concentré، نكون غاية. نجيب معايا mon petit café، bien sûr. ما قلت لكم j'ai déjà pris mon petit déjeuner في الدار، mais نجيب معايا mon café parce que c'est important. نسمع le bruit des، راكم تسمعوا le bruit des oiseaux. واحد يريح والله. Spiner، bonjour et bienvenue pour cette nouvelle vidéo. راكم بزاف تقصيوني امين، علاش le bodybuilding؟ علاش تعي راسك كل يوم تريني، كل يوم تاكل غايه، au final le physique est éphémère. Donc يجي حد النهار ما يبقالكش كامل هادشي، parce que علاش كامل نكبروا. Donc علاش ما تقعدش قاعد في الدار خير لك، ولا tu vas faire autre chose. C'est vrai que تحافظ على صحتك، tu vas construire un patrimoine musculaire، mais est-ce que هذاك l'investissement تاع الوقت و l'investissement تاع الدراهم لانك ماشي تعاملوا في la salle de sport تاع كل يوم، au final est-ce que les résultats valent vraiment la peine امين؟ Et c'est d'ailleurs هاد la question vous vous la posez assez souvent. نتينا tu te remets en question قبل ما تدخل تريني. En général la moyenne الناس يترينيو un mois ويحبسوا. علاش؟ Par manque de motivation؟ لا، la motivation عنده. Par manque d'objectif؟ L'objectif عنده، mais le but. علاش le bodybuilding؟ علاش ماشي un autre sport؟ هذه هي la question، وهذه هي اللي دوك نهضروا عليها اليوم. صاي pourquoi faire le bodybuilding؟ Est-ce que le bodybuilding يعاوننا غير باش نخدموا un physique شباب؟ Est-ce que دوك يعاوننا في الحياه تاعنا اليوميه تاع كل يوم؟ دوك يزيد لنا حاجه. Beaucoup de philosophes قالوها بكري، quand tu construis ton corps وتنسى باش développer عقلك، le cerveau تاعك، يكون كاين un déséquilibre et vice versa. وكان تعمل de longues études، par exemple تقرا architecture، ST، مش عارف انا، management، médecine، n'importe quoi، tu vas développer des capacités cérébrales، mais en contrepartie ما دوش تخدم le corps تاعك، يعاود يوقع un déséquilibre. حنا دروك في la société تاعنا بزاف تاع الناس s'intéressent au développement cérébral، mais malheureusement ينيغليجيو une grande partie le corps تاعهم. Et donc في هاد la situation نقولوا بدي ils sont à moitié construits. Ça y est les amis، علاش le bodybuilding؟ علاش هاد le sport précisément؟ Bien sûr راني نهضر على le bodybuilding، ça peut s'appliquer à d'autres sports كيما le kickboxing، la natation، etc. Le tennis رايها ماشيه. انا personnellement le bodybuilding علمني حاجه، علمني نخسر، la défaite. حنا بزاف تاع الناس يحشموا من الخساره تاعهم، يقول لك انا خسرت ما خصنيش نوري للناس بدي خسرت. علاش؟ Parce que كي يوري للناس بدي خسر، الناس يبداو يشوفوه غير هكذا، il va perdre en estime، donc يطيح من القدر تاع الناس. انا كنت هكذا، انا j'étais une personne هكذا، كنت انسان اللي كي يخسر نحشم نقولها للناس، ما نقدش نقولها للناس. Mais تعلمت حاجه، كي نخسر موراها نربح، ومادامك ما خسرتش مادامك ما ربحتش. وهذه علمها لي le bodybuilding. كي تكون رافد barre تاع développé couché ولا barre تاع squat فوق ظهرك وتهود لتحت وتطيح عليك ال barre، ما تقدش ترفدها parce que ثقيله عليك، واسم دوك تعمل؟ دوك تقلع تاكل عاود نيشان، دوك تعاود تقلع تريني نيشان، وتعاود تولي ترقد نيشان، عاود تسي هذيك ال barre تعاود طيح عليك، تعاود طيح عليك une deuxième fois، mais هاد المره طاحت عليك un peu plus difficilement، تغلبت عليها شويه. موراها واسم تعمل la même chose، rebelote حتى اللي توصل la dixième fois، ولا dixième fois ال barre تطلع، وتما هذيك الضربه راكم ربحتوا، راكم نجحتوا. Donc هذه علمها لي le bodybuilding، وعلمها لي في الحياه اليوميه تاع كل يوم. امين كي تعمل حاجه وما نجحش فيها ça veut pas dire qu'il faut abandonner، ما تحبش فيها. C'est le même principe اللي تمشيو عليه كل يوم في ال bodybuilding، كل يوم هكذا، كل يوم تخسروا، كل يوم تخسر، mais عاود le goût تاع الربح عاود بنين، parce que après الخساره quand tu n'abandonnes pas كاين le succès، obligé obligé كاين le succès. دروك نهضروا على le but تاعك نتينو اللي تشوف هاد la vidéo. Il se peut que tu fais le bodybuilding pour impressionner les filles، باش تخلع البنات المدامات في البحر. شوف نقول لك حاجه، بنت تنخلع في ال corps تاعك ياك، وتولي تحبك على جال le corps تاعك، تولي تحبك على خاطر ال matériel تاعك، على كل شيء en fait، على n'importe quoi. كيما قلت لك، le physique il est éphémère. خصك تكون visionnaire، خصك تشوف بعيد. كيما قلت لك، كي تخلع هذيك البنت ولا دوك ال groupe تاع المدامات ولا براسك je sais pas quoi، صاير خلعتهم، هي موراها واسم. هذا le but تاعك راه شوية ضعيف. خصك تكون visionnaire، خصك تشوف للبعيد، منا 30 عام، 40 عام، qu'est-ce qu'il va m'apporter هذا ال bodybuilding؟ صاي épreuve اللي تجيني هكذا عفسه n'importe quoi, easy. L'entraînement, le bodybuilding m'a appris à surmonter هاد les difficultés تاع la vie quotidienne تاع كل يوم. Et donc بالوقت ولا عندي un mental d'acier à la fin. وكان جيت تشوف، انا ça fait 3 ans انا نتريني كل يوم، نتريني كل يوم، ناكل نيشان كل يوم كل يوم كل يوم، mais مع التالي راني خارج vainqueur، parce que وكان ما كاش كاين le bodybuilding وكان jamais ما خدمت le beurre de cacahuète. انا le beurre de cacahuète عرفتو ب la musculation. لمت بدي le beurre de cacahuète, c'est quelque chose de magnifique, quelque chose de bon pour le corps. Malheureusement كنت ناكلو برا، ما كانش يعجبني. واش عملت؟ وليت نخدمو انا، وليت نخدمو انا، نتوما ولا يعجبكم، وليت نمديه لكم، وليت نبيعه لكم، الحمد لله. وبزاف صوالح، هذا c'est juste un petit exemple، كاين بزاف تاع الصوالح ما يكملوش. Au-delà des changements اللي دوك تشوفوهم في le corps تاعكم كي ترينيو le bodybuilding، دوك بالوقت بلا ما تفيقوا بريسانكم تشوفوا بدي وليتو plus disciplinés، وليتو تحترموا الوقت، وليتو تخدموا نيشان، وليتو تقراو نيشان، وليتو تخموا نيشان، وليتو تعرفوا les bonnes décisions. صوالح اللي مشي مليحات وليت تنحيهم طريقك. Les personnes اللي راهم عيانين واللي راهم كارهين واللي راهم حابين يحبسوا le bodybuilding parce que ça يكرهوا منه، انا نعلمكم غير حاجه، نقول لكم غير حاجه، خصكم تعرفوا بدي هادو c'est des épreuves que le bodybuilding هو impose. Le bodybuilding هو il vous impose هاد les épreuves. Le bodybuilding va tout faire باش تكرهوا، باش تحبسوا، mais نتوما si vous arrivez à surmonter هذيك l'épreuve اللي vraiment صعيبه، اللي ماشي n'importe qui يقدر يسورمونتيها، اربح كل شيء، اربح كل شيء. Personnellement راني عادة في هاد l'épreuve وكل يوم نعيشها، كل يوم les entraînements يجيوني صعاب، كل يوم la nutrition تجيني صعيبه، mais عاود من بعد نشوف بدي ça m'a permis de me développer، عاوني باش نتطور، surtout في هاد البلاد اللي راها صعيبة الحاله. راكم عارفين l'Algérie, c'est difficile باش تنجح. انا راني عادة ما نجحش، ما نقولش على راسي نجحت زعما، لا، mais راني نشوف بدي راه يعاونني باش ننجح. Les objectifs اللي نعملهم في راسي، كي quand je fixe quelque chose في راسي، هذه حاجة ما كانتش فيها بكري. هذه 3 ans j'étais un flemmard، ما نحبش نخدم، ما نحبش نكسر راسي والو. اليوم لا، au contraire, quand je fixe un objectif في راسي نعملو حتى نخسر، حتى ما نعرف واسم نخلي يد، بصح نعملو. خلاصة القول، le bodybuilding va tout faire باش يكرهكم l'entraînement، باش تعياو، باش تحبسوا. Donc يحطكم قدام des épreuves لي presque impossibles à surmonter. Donc ما تمشيش تريني bodybuilding باش تخلع هذيك المدامه ولا باش تبين لهم في الصاله بدي tu soulèves lourd. لا، تريني pour développer ton corps et ton cerveau، باش تولي تعرف ترفد les décisions، تولي راجل، تولي راجل تاع نيشان، تولي حتى حاجة ما تخوفك، الحيط اللي يجي طيحو. لو كامل المجهود تاعكم كي تدخل الصاله، تدخل في راسي دوك اليوم نبكي، دوك انا نبكي، دوك نخرج نبكي من الصاله. خصك دائما تعملها في راسك، خصك تكون مبوري. تدخل الصاله، خصني هاد ال corps هذا يخرج مهرس، ما نبقاش نزيد نتمشى، نخرج نحبو ان شاء الله. انا vraiment وان شاء الله ماذا بيا كامل تنجحوا، ماذا بيا كامل يكون عندكم un beau corps، ماذا بيا كامل vous vous développez. Le bodybuilding, c'est plus qu'une discipline. Les Spiners, c'est déjà la fin de cette vidéo. J'espère que عجبتكم. انا j'ai fait le maximum تاعي باش نوري لكم les objectifs, le but، و j'espère vraiment de tout cœur, vraiment ماذا بيا que كامل vous prenez هاد la consigne في راسكم. انا j'ai dû نفوت على plusieurs étapes باش عاد فهمت هاد الهضره. راني جيت ومديتها لكم في بلاطو، مديتها لكم واجده. Ça serait dommage, ça serait vraiment dommage وكان ما ترينيوش، ça serait vraiment dommage. تبقى في خاطري انا، تبقى في خاطري، d'accord؟ Donc كامل ترينيو. خصني منا للصيف كامل يكون عندكم corps مطرطق. خصني كي نكون نتمشى في الشط ايه با با با. OK، عبالكم هاد le message هذا il ne s'adresse pas que aux hommes، حتى les femmes عاودوا يحسوا ريسانهم محقورين ولا. Donc انا دوك نزيد نقعد شويه، je vais contempler هاد le paysage، هاد le calme، هاد la forêt, en savourant le café تاعي. Comme toujours, mangez sainement et faites du sport.